العلم العراقي بس، مو على أنغام النشيد الوطني، لا، حابين شوية يبكون يدقون ويرطمون، فايش قالوا خلينا نغير جو. مديرية التربية بالرصافة، يا جماعة الخير ترى كارثة، والله كارثة. هسه تريد يطلع المهدي، زين انت اوكي خليه يطلع المهدي، ما عندنا مشكلة احنا، بس يطلع على شنو؟ زين وعد ليش لابسات عبي قسم من البنات؟ انا مو ضد العباية، من الواقفات اي يعني مو ضد العباية يا اخمال، بس هل هو جزء من الزي المفروض؟ أخاف وزارة التربية هي نايمة. هل هي فرضت عليهم لبس العباية؟ هل هي أجبرتهم على لبس العباية؟ لو كان بالفعل هاي صدفة. احنا وين نريد نوصل؟ مرة نلطم بالمدارس، مرة نطبر بالمدارس، مرة نتجاوز على الطالب بالمدارس، ومرة نوقف حتى نشغل النشيد إسلامي أو ديني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أخوتي وأحبتي، كما شاهدتم في هذا المقطع، أنا قبل يومين أو ثلاثة طبعا تكلمت عن القنوات وقنوات العهر. نعم، قنوات العهر، وتكلمت عن هيئة الاتصالات والإعلام العراقية. ارجعوا إلى المقطع قبل هذا. يا سبحان الله، هذه الأدلة تأتيكم يد بيد. زعلانة حضرتها لأنه أنشدوا نشيد في المدرسة، نشيد سلاما. نعم سلاما يا أبا صالح، اللهم عجل فرج وليك القائم المؤمل والعدل المنتظر. هل تدعون الإسلام حقا؟ هل أنتم مسلمون حقا؟ ألم يقل الرسول سوف يأتي من بعدي اسمه كاسمي يملأ الأرض قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا. كل الكتب السماوية وليست الإسلامية فقط تعتمد وتعتقد بظهور المنقذ، وكل دين وكل عقيدة لديهم ما يعتقدون به منقذا. ثم من قال بأن النشيد هذا هو بدل النشيد العراقي؟ ولكن أخذتم ما تريدون أن تسيئون به من خلاله إلينا وإلى عقيدتنا وإلى مذهبنا. ثم المذيع، طبعا أنت متبرجة لا علاقة لك بالدين مطلقا. اشتكوا على يعقوب الأوسي، أقيموا دعوة لأنه تجاوز على هذه القناة ومن يدير القناة ومن يأتي ومن وراء القناة. قناة فتنة، قناة مشاكل، قناة تتصيد بالمياه العكرة أينما تكون. عندما نتكلم بحرقة قلب، نتكلم لأن لدينا غيرة على ديننا وعلى عقيدتنا وعلى مذهبنا وعلى إمامنا. نحن أصحاب عقيدة، وهذا تجاوز على عقيدتنا، تجاوز فاضح لا نسمح به. من أشهر، من شهرين أو ثلاثة، جاءت قصيدة لباسم
الكربلائي، ووقف الكثير منا ليس اعتراضا على الحادثة التاريخية، لا، اطمئنوا، الحادثة التاريخية ثابتة عندنا. هنالك من أساء إلى فاطمة الزهراء التي قال رسول الله عليه الصلاة والسلام سلام الله عليه: فاطمة بضعة مني، فمن آذاها فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. كم من الصحابة قد آذى رسول الله، كم من الصحابة قد آذى فاطمة. نحن عندما لا نتكلم في الإعلام أو لا نثير هذه الأمور حفاظا على هذه الفسيفساء الموجودة داخل العراق، ولا الحقائق التاريخية موجودة، لا أنتم ولا غيركم يستطيع أن يلغي هذه الحقائق التاريخية، ولكن كما أراد علماءنا ومراجعنا تبقى هذه الأمور ولا نثيرها حفاظا على ما يعتقده الأخوة. ولكن الأخوة إذا أساءوا إلينا سوف نرد الصاع صاعين. نعم، الصاع صاعين. احترموا أنفسكم، واحترموا مشاعرنا، واحترموا ديننا وعقيدتنا. ثم الأخ منزعج يقول كارثة، هذه كارثة، تلبس العباية كارثة. من يومين، من 4-5 أيام، عندما جاءتكم هذه السارة الماكرة، قامت الدنيا ولم تقعد، لأنه تبرج وسفور وخلاعة وسقوط وانحلال. لم تتكلموا على ذلك ولم تفتحوا فمكم. ولكن عندما تظهر هذه الفتاة العفيفة مرتدية عباءتها السوداء تقتدي بسيدتها زينب، بسيدتها فاطمة، هذه الجوهرة. أنتم جواهركم معروضة في الشارع كما مقدمة البرنامج، نحن جواهرنا داخل المحارة، لؤلؤ داخل المحار لا يصلها ولا يقترب منها إلا الشريف العفيف. أما بضاعتكم كما هي موجود الآن مع هذه المذيعة ومثيلاتها، لا، رخيصات. نساؤنا وبناتنا عندما يرتدين العباءة، هذه العباءة الإسلامية تحفظ نفسها وعفتها من خلال ارتداء هذه العباءة. أصبحت جريمة الآن أن ترتدي الطالبة عباءة في المدارس. ماذا تريدون في المدارس؟ الخلاعة؟ ماذا تريدون؟ تريدون الخلاعة؟ تريدون المثيلية؟ اخجلوا على أنفسكم واحترموا مشاعرنا. والله أنا حذرت وأحذر، إن تجاوزتم، أنا أتكلم عن نفسي شخصيا، أنا السد المنيع للطائفة الشيعية والسد المنيع لمناطقنا المحرومة والمظلومة من الوسط والفرات والجنوب. أنا يعقوب الأوسي. احترموا أنفسكم. بالعامية ترى نكشف الأوراق وحدة وحدة. خلونا محافظين على هذا الهدوء والسلم الأهلي وماشي الأمور منا إلى أن يطلع القائم المنتظر اللي منزعجين من عنده. أنتم تقول المن يطلع؟ طبعا يطلع حتى يوقع حظك وحظ اللي خلاك بالمحطة الفضائية، وحظ هذا الجحود في أمة محمد، في ابن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. منزعج حضرتك؟ يلا خلينا نشوف هذا مقطعكم وين يروح. يلا خلينا نشوفه. يلا خلينا نشوفه. تردون هيك تصير؟ تردون نصير مثلكم يعني؟ دقوا رقص بالمدارس؟ زين ليش ما حكيت على هاي يابا؟
شوبي داخل المدارس، شوبي احتفالية، هز الوسط بالمدارس. هي هاي التربية؟ مو حكينا احنا على التربية، حكينا قبل كم يوم ايضا. مو هي المشكلة انه متابعة ما جاي يصير. قبل كم يوم انا تحدثت الى وزير التربية وما اريد اعيد اللي حكيته. وزير التربية خلي يعاتب على الدق والرقص هذا. يلا مو انت يا مذيعة مو تقولين وين وزير التربية يوم يطبرون؟ من اللي طبر بالمدارس؟ من اللي طم بالمدارس؟ نشيد في ذكر الإمام المهدي، وين المشكلة؟ يا اما يخلصوا وراء النشيد العراقي، النشيد يعني النشيد الوطني، او قبله. وهذا نشيد للبركة، لأنه لازم يكون بينا خير وحظ. أما أنتم مغسولين، نحكيها بالقلم العريض وبالضرس القاطع، أنتم مغسولين. ما تتكلم على هذا مو قدامك شفته هسه؟ هذا ما تتكلم عليه الدق والرقص والشوبي بمدارسكم. لكن حياء ماكو، والعيب مو والخلل مو يمكم حقيقة. أنا قلتها قبل. ارجعوا اخوان ارجوكم، من سووا متابعه لهذا البيج. والله العظيم يفضحهم فضايح بكل هاي المكسرات مالتهم. سووا متابعه للبيج. ارجعوا قبل حلقتين او ثلاثه، قبل مقطعين او ثلاثه، انا تكلمت عن القنوات وعن التربيه وعن وزاره التربيه، وجهت رساله الى وزاره التربيه. ارجعوا وشوفوا ايش حاكي انا. كل هذا جاي يصير قدامكم الان من خلال هاي القنوات العفنه. هذه واحده منهن. ما تتكلمون على هذه. ما احنا حقيقه، وانا قلت العتب مو عليكم. اكو عندنا خلل بالحكومه، خلل بالدوله. هيئه الاتصالات والاعلام العراقي هي المسؤوله قانونا عن العقود. ياهد يدفع اكثر من القنوات ينطوا العقد مالته. ما عندهم اخلاق اصلا يوقفون هيك قنوات. هاي القنوات المفروض تتعاقب الآن، لأنه اعتداء على طائفة، أكبر طائفة موجودة بالعراق. 65% من الشعب العراقي احنا نمثله. احنا شيعة أولاد علي. لا تخلونا نتجاوز، خلونا يعني نحترم هذا الأخوة. مراجعنا قالوا تتعاملون ويا أخوتكم أنفسنا، وإحنا نقول أنفسنا. لا نسمح بالطائفية، لأنهم أنتم جاي تثيرونها. قلت لكم ذاك اليوم من طلع باسم الكربلائي وقفنا وقلنا لا، هذا ما يصح انه يكون بهذا الوقت. مو وقتها، لانه هاي فتنه ممكن انه تؤدي الى فتنه طائفيه. ماكو مرجع من مراجعكم، من علمائكم، من قادتكم السياسيين ما طلع واستنكر وكذا لانه قال عصابه. يلا وينهم المسؤولين؟ وين مفتي العراق الان؟ وين رئيس هيئة علماء المسلمين؟ وين هم المراجع مال الأخوة السنة؟ ما يطلعون يعترضون على هذا الكلام. الحقيقة ما مش أريد أحكي يعني بعد. هاي مسؤولية هيئة الاتصالات والإعلام، هيئة الإعلام والاتصالات العراق، مسؤوليتها تعاقب وتوقف وكل شيء تسوي. تتجاوزون على طائفة؟ لا، ما نسمح بها. ما نسمح بها. احنا روسنا حارة ودمنا حار، زين، ونطبر. ولو انا ما اطبر، بس اقول لك انت معترض على التطبير، انا ما اطبر. هسه هذا مو موضوعي، انا ما اريد ادخل بيه، لكن اوقفوا عند حدكم. احترموا نفسكم، احترموا ديننا، لان ديننا الظاهر يختلف عن دينكم، ظاهرا يختلف عن دينكم. لان كل المسلمين يعترفون ويقولون الامام المهدي. شنو اللي يغاثك من هذا النشيد؟ سلام فرمندة. شكرا لكم اخوتي.